السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كيف ما وعدناكم غادي نقوموا بالتصحيح ديال الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا التجريبية عبر الانترنت 2020 اللي كنا حطينا لكم لينونسي ديالو هادي شي دو جور. دونك نبداو ان شاء الله مع التمرين ليكزيرسيس نيميرو 1 البارتي 1. دونك السؤال الأول عندنا لا فونكسيون جي دو إكس كتساوي واحد على إكس ناقص 3 إلين دو إكس ناقص واحد. دونك pour la partie 1 نديرو الكيستيون 1 قالك montrer que g prime de x كتساوي ناقص واحد على إكس مربع زائد 3 على إكس pour tout x appartient à صفر بلس لانفيني، يعني كل إكس أكبر قطعا من الصفر. دونك أول حاجة كيخصنا نحسبو جي دو إكس. جي دو إكس كيساوي لي واحد على إكس ناقص 3 إلين ديال إكس ناقص واحد. دونك هادي كلها غادي نديرلها بريم. دونك واحد على إكس بريم هي ناقص واحد على إكس مربع. كيف درت خدمتها ندير هنا واحد على إكس نديرلها بريم، نخدمها بالعلاقة ديال اف على جي كلشي بريم كتعطيني اف بريم جي اف جي بريم على جي او كاري. هادي هي العلاقة ديالنا. دونك واحد بريم في اكس ناقص واحد في اكس بريم على اكس او كاري. دونك تعطيني هنا واحد بريم هي صفر في اكس هي صفر ناقص واحد اكس بريم هي واحد في ناقص واحد تبقى ناقص واحد ولتحت اكس مربع. دونك هي هادي. دونك غادي ناخد ناقص 3 كونستونط تبقى وغندير الاشتقاق ديال الين د اكس. الاشتقاق ديال الين د اكس قلنا ديما هو واحد على اكس. دونك نضربها في واحد على اكس وغادي نقص الاشتقاق ديال واحد اللي هو صفر. دونك ناقص واحد على إكس أو كاري ناقص 3 على إكس. إلا حاولت نعمل بالناقص غتبقى واحد على إكس أو كاري زائد 3 على إكس. دونك سكيفو ديمونطري. دونك عملت بالناقص أي عدد كان قبل كان عنده شي إشارة كيقلب الإشارة ديالو. هنا كانت ناقص واحد على إكس مربع تولي زائد إكس مربع، هنا ناقص 3 على إكس تولي زائد 3 على إكس. Donc, سؤال 2 هو dresser le tableau de variation de f sur 0 plus l'infini. Le calcul des limites n'est pas nécessaire. Donc, باش ندريسي الطابلو ديما كيخصني انا نخدم ليتود دو سين ديال جي بريم دو اكس. دونك الا لاحظنا نديرو مهما يكون اكس appartient à r à 0 plus l'infini المجال ديالنا. دونك عندي واحد على، يعني قبل كنقول بان الاكس اكبر من الزيرو. اذا كان كينتمي الاكس لهذا المجال فهو اكبر قطعا من الصفر، معنى انه اكبر من قطعا صفر. دونك اي عندي اكس كبر من الزيرو. دونك واحد على اكس مربع حتى هي كبر من الصفر، يعني عدد موجب على عدد موجب زائد واحد العدد موجب على واحد العدد موجب كله عدد موجب. دونك إذا كان هذا العدد موجب ضربته في الناقص هذا يكافئ أن ناقص واحد على إكس مربع زائد 3 على إكس عدد موجب ضربته في العدد السالب كيولي أصغر من الصفر، لأن ضربت هنا في الناقص حتى الأكبر كتولي أصغر. دونك وبالتالي هذا يكافئ أن جي بريم دو إكس أصغر قطعا من صفر. دونك النتيجة ديال هذه هي صغر قطعا من صفر. دونك السؤال ديالي هو أنني نبحث على طابلو دو فارياسيون. دونك صفر بلس لانفيني وعندي جي دو إكس سالبة هي
جي دو إكس غتكون عندي يعني تقريبا في هاد الجهة هادي سالبة جي بريم دو إكس، وهنا جي دو إكس. دونك بويسكو أنها كلها سالبة جي بريم فراه كلها ديكرواسونت. السؤال ديال أنك ما تحسبش لي كالكول ديال لي ليميت هو ما غاديش نحطو ليميت صفر بلس وليميت زائد ما مطلوبينش بيهم. دونك إلا لاحظنا بأن في السؤال 4 كيقولك مونطري كو واحد على إكس، هي واحد على إكس ناقص السؤال 3 بعدا كيقولك مونطري كو جي دو إكس أكبر من أو يساوي صفر في المجال صفر واحد، وفي المجال وفي الجي يعني في المجال واحد زائد ما. دونك هنا باش نبينوهم كاين جوج طرق، إما منين قالوا لنا في المجال صفر واحد نحسبو الجي ديال واحد يعني الرقم واحد أو العدد واحد، كيخصنا نحسبولو الجي ديالو الصورة ديالو، وبالتالي هي واحد على واحد ناقص 3 إلين د واحد ناقص واحد. دونك إلين د واحد صفر، هذا كله مشى صفر، واحد على واحد واحد ناقص واحد هي واحد. دونك هاد العدد هي صفر، هاد العدد كله كيمشي للصفر، ها جي دو واحد. دونك إلا كان هنا واحد العدد واحد، دونك هنا غيكون هنا كتنعدم جي. دونك في الواحد جي كتنعدم. دونك السؤال ديالنا شنو قلنا هو الثالث، هو نبينو أن جي دو إكس كبر من الصفر في صفر بلس في صفر واحد. يعني كاين اللي غادي يحسبها بلي فالور ماكسيمال و مينيمال، وكاين اللي غادي يحسبها بالتقدير. دونك إلا حسبناها بلي فالور مينيمال شنو غادي نقول؟ غادي نقول أن سيغ هذا سؤال 3 غنقول سيغ زيرو واحد صفر ما داخلش والواحد داخل. دونك سيغ زيرو ان واحد داخل لأن من الحلول ديالها. دونك سيغ زيرو ان عندنا هاد الصفر هذا، شوف انت كتهبط حتى لعندو، يعني إلا جيت نفرق بين الصفر هذا، هاد الصفر هذا جاي من تحت جي. دونك سي اون فالور مينيمال. مالها مينيمال. اي جي دو اكس كيف كتكون مع الفالور مينيمال ديالها؟ كتكون كبر منها، أكبر من أو يساوي الفالور مينيمال اللي هي جي دو واحد اللي كتساوي صفر. دونك مقارنة مع الصفر فهي أكبر من أو يساويها. دونك كان شي حاجة دو واحد غادي نقولو أكبر من أو يساوي مثلا جي دو واحد كتساوي واحد، ونديرو بالتالي أكبر قطعة من الصفر. ولكن دابا هي كتساوي نيت الصفر، دو جي ديال إكس أكبر من أو يساوي هاد الصفر. دونك حنا بيناها في هاد المجال أكبر من أو يساوي صفر كيف مطلوب منا. دونك دابا غادي نفتشو بأنها جي دو إكس أصغر من أو يساوي صفر في المجال واحد زائد ما لا نهاية. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول عاود سيغ المجال واحد داخل بليس لانفيني أون شنو زيرو مالها est une valeur maximale، لأن شوف ها هو سي دو جي المنحنى ديال جي وها هو الصفر فوقها. دونك اون فالور ماكسيمال، وكل فونكسيون مع الفالور ماكسيمال ديالها كتكون أصغر منها. دونك غادي نجي غادي نقول est une valeur ماكسيمال، وكل دالة كتكون صغر من أو يساوي أو صغر قطعا من صغر من أو يساوي الفالور الماكسيمال ديالها. دونك غتكون صغر من جي ان، و جي ان اللي كتساوي الصفر. دونك غادي نبقاو في جي دو إكس أصغر من الصفر من أو يساوي صفر. دونك هكا كنكون بينت بأنها سالبة موجبة في واحد المجال صفر واحد، وسالبة في المجال واحد زائد ما. دونك أنا غندير واحد الكونكليزيون اللي غنبين فيها جي دو إكس لو سين ديالها صفر بليس لانفيني وكاين الواحد. دونك لقيناها هنا في صفر واحد موجبة، ولقيناها في واحد موان سالبة. ودونك غنعقل على هاد الطابلو هذا. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه،
وهو السؤال 4 قالك بين أن شوف 1/x ناقص 3 ln دو x غيكون أصغر من أو يساوي 1، يعني مشات للهيه. دونك يعني أن هذه كلها كانت أصغر من الصفر، باش الواحد يمشي ليه ويولي 1. ها هي جبتيها لهنا غتولي 1. و اون بليس إلا سميتو، إلا عرفنا شكون هي اللي هاد اللي صغر من الصفر، راه هو جي دو x، يعني هو اللي بينا هنا. يعني تا هما قابلنا فين؟ في 1 بليس لانفيني، يعني في هاد الجهة هادي. ها هي. دونك قبل ما ندوز النيت نسيت ما قلتش بالنسبة اللي بغا يخدم هاد الطريقة هادي بالتأطير، غنديرو اوتر ميثود. هنا كاين اللي كيخرجو بالتأطير. دونك غادي يقول سميتو سور، يعني 0 1، يعني ما بين هاد المجال وهاد المجال النقطة المشتركة هي 1. دونك شنو غادي ناخد؟ غناخد اكس أصغر، يعني في هاد المجال اكس أصغر من أو يساوي 1. دونك إلا بغيت نعرف جي بريم دو اكس ديالي شكون هي عندي، ها هي. دونك إلا بغيت نأطر شنو غادي نشوف؟ غنشوف بأن عندي جي دو اكس صغر من كدا، وكيف عندي سميتو، كيفاش عندي الاف، عندي أودي عفوا كيفاش عندي الجي، عندي تناقصية ديكرواسونت. ما معنى أن إكس أصغر من 1 وهي ديكرواسونت؟ دونك هذا يكافي أنني درت الصورة بالجي وهي ديكرواسونت، غادي تقلب الأماكن، غتقلب يعني غتولي سميتو جي دو إكس أكبر من جي دو أن. دونك و جي دو أن كتساوي 0، دو جي ديال إكس أكبر من أو يساوي 0. ويرجع يقول سور عاوتاني 1 زائد ما لا نهاية، عندنا إكس أكبر من أو يساوي 1، أكبر من أو يساوي 1. دونك ويعلم بأن جي إي ديكرواسونت، منين ديكرواسونت؟ ها هي عندي هنايا. دونك هذا يكافئ أن جي دو إكس مادام ديكرواسونت عاد غير تقلب الأقواس، يعني الصورة غترجع أصغر من أو يساوي جي دو أن، دو اللي كتساوي 0، دو جي دو إكس أصغر من أو يساوي 0. هذه في أوتر ميثود. دونك ندوزو للسؤال الثاني اللي هو الرابع. هنايا مونطخي كو 1/x قلنا كيساوي هاد العدد أصغر من 1. دونك غادي نقولو في الرابع، غنقولو أن جي د إكس أصغر من أو يساوي 0 كيلكو سوا إكس أبارتيان لعدد المجال 1 زائد ما لا نهاية. دونك جي دو إكس أصغر من 0 في هذا المجال، نعوضها بالكتابة ديالها، هي 1/x، هذا يكافئ، هي 1/x ناقص 3 لن دو إكس ناقص 1 أصغر من 0. دونك هذا يكافئ أنني صيفط الواحد لهيه تولي 1/x ناقص 3 لن دو إكس أصغر من 1، سكيفو ديمونطري. دونك وبالتالي هذا هو البارتي الأولى. دونك فاصل ونواصل مع البارتي الثانية. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله كيف ما وعدناكم غادي نقوموا بالتصحيح ديال الامتحان الوطني الموحد للبكالوريا التجريبية عبر الانترنت 2020 اللي كنا حطينا لكم لينونسي ديالو هادي شي دو جور. دونك نبداو ان شاء الله مع التمرين ليكزيرسيس نيميرو 1 البارتي 1. دونك السؤال الأول عندنا لا فونكسيون جي دو إكس كتساوي 1/x ناقص 3 لن دو إكس ناقص 1. دونك pour la partie 1 نديرو الكيستيون 1. قالك مونطخي كو جي بريم دو إكس كتساوي ناقص 1/x مربع زائد 3/x pour tout x appartient à 0 plus l'infini، يعني كل x أكبر قطعا من 0.
دونك اول حاجه كيخصنا نحسبو جي دو اكس. جي دو اكس كيساوي لي واحد على اكس ناقص 3 لين ديال اكس ناقص واحد. دونك هادي كلها غادي ندير لها بريم. دونك واحد على اكس بريم هي ناقص واحد على اكس مربع. كيف درت خدمتها، ندير هنا واحد على اكس ندير لها بريم، نخدمها بالعلاقة ديال اف على جي كلشي بريم، كتعطيني اف بريم جي اف جي بريم على جي او كاري. هادي هي العلاقة ديالنا. دونك واحد بريم في اكس ناقص واحد في اكس بريم على اكس او كاري. دونك تعطيني هنا واحد بريم هي صفر في اكس هي صفر ناقص واحد اكس بريم هي واحد في ناقص واحد تبقى ناقص واحد ولتحت اكس مربع. دونك هي هادي. دونك غادي ناخد ناقص 3 كونستونط تبقى وغندير الاشتقاق ديال الين د اكس. الاشتقاق ديال الين د اكس قلنا ديما هو واحد على اكس. دونك نضربها في واحد على اكس وغادي نقص الاشتقاق ديال واحد اللي هو صفر. دونك ناقص واحد على اكس او كاري ناقص 3 على اكس. الى حاولت نعمل بالناقص غتبقى واحد على اكس او كاري زائد 3 على اكس. دونك اسكيفو ديمونطري. دونك عملت بالناقص اي عدد كان قبل كان عنده شي اشاره كيقلب الاشاره ديالو. هنا كانت ناقص واحد على اكس مربع تولي زائد اكس مربع، هنا ناقص 3 على اكس تولي زائد 3 على اكس. دونك السؤال 2 هو dresser le tableau de variation de f sur 0 plus l'infini. Les calculs des limites n'est pas nécessaire. دونك باش ندريسي الطابلو ديما كيخصني انا نخدم ليتود دو سين ديال جي بريم دو اكس. دونك الى لاحظنا نديرو مهما يكون اكس ابارتيان ار ا 0 بلس لانفيني المجال ديالنا. دونك عندي واحد على يعني قبل كنقول بان الاكس اكبر من الزيرو. اذا كان كينتمي الاكس لهذا المجال فهو اكبر قطعا من الصفر، معنى انه اكبر من قطعا صفر. دونك اي عندي اكس كبر من الزيرو. دونك واحد على اكس مربع حتى هي كبر من الصفر، يعني عدد موجب على عدد موجب زائد واحد العدد موجب على واحد العدد موجب كله عدد موجب. دونك إذا كان هذا العدد موجب ضربته في الناقص هذا يكافئ أن ناقص واحد على إكس مربع زائد 3 على إكس عدد موجب ضربته في العدد السالب كيولي أصغر من الصفر، لأن ضربت هنا في الناقص حتى الأكبر كتولي أصغر. دونك وبالتالي هذا يكافئ أن جي بريم دو إكس أصغر قطعا من صفر. دونك النتيجة ديال هذه هي صغر قطعا من صفر. دونك السؤال ديالي هو أنني نبحث على طابلو دو فارياسيون. دونك صفر بلس لانفيني وعندي جي دو إكس سالبة، هي جي دو إكس غتكون عندي يعني تقريبا في هاد الجهة هادي سالبة جي بريم دو إكس وهنا جي دو إكس. دونك بويسكو أنها كلها سالبة جي بريم فراه كلها ديكرواسونت. السؤال ديال أنك ما تحسبش لي كالكول ديال لي ليميت هو ما غاديش نحطو ليميت صفر بلس وليميت زائد ما مطلوبينش بهم. دونك إلا لاحظنا بأن في السؤال 4 كيقولك مونطري كو واحد على إكس هي ناقص واحد على إكس ناقص السؤال 3 بعدا كيقولك مونطري كو جي دو إكس أكبر من أو يساوي صفر في المجال صفر واحد وفي المجال وفي الجي يعني في المجال واحد زائد مع. دونك هنا باش نبينهم كاين جوج طرق، إما منين قالوا لنا في المجال صفر واحد نحسبو الجي ديال واحد يعني الرقم واحد أو العدد واحد كيخصنا نحسبولو الجي ديالو الصورة ديالو، وبالتالي هي واحد على واحد ناقص 3 إلين
واحد ناقص واحد. دونك إلين د واحد صفر، هذا كله مشى صفر. واحد على واحد واحد، ناقص واحد هي واحد. دونك هاد العدد هي صفر، هاد العدد كله كيمشي للصفر. ها جي د واحد. دونك إلا كان هنا واحد العدد واحد، دونك هنا غيكون هنا كتنعدم جي. دونك في الواحد جي كتنعدم. دونك السؤال ديالنا شنو قلنا هو الثالث، هو نبينو أن جي دو إكس كبر من الصفر في صفر بلس في صفر واحد. يعني كاين اللي غادي يحسبها بلي فالور ماكسيمال و مينيمال، وكاين اللي غادي يحسبها بالتقدير. دونك إلا حسبناها بلي فالور مينيمال شنو غادي نقول؟ غادي نقول أن سور، هذا سؤال ثلاثة، غنقول سور زيرو واحد، صفر ما داخلش والواحد داخل. دونك سور زيرو أن واحد داخل لأن من الحلول ديالها. دونك سور زيرو أن عندنا هاد الصفر هذا، شوف أنت كتهبط حتى لعندو، يعني إلا جيت نفرق بين الصفر هذا، هاد الصفر هذا جاي من تحت جي. دونك سي اون فالور مينيمال. مالها مينيمال. اي جي دو اكس كيف كتكون مع الفالور مينيمال ديالها؟ كتكون كبر منها، أكبر من أو يساوي الفالور مينيمال اللي هي جي دو واحد اللي كتساوي صفر. دونك مقارنة مع الصفر فهي أكبر من أو يساويها. دونك كان شي حاجة دو واحد غادي نقولو أكبر من أو يساوي مثلا جي دو واحد كتساوي واحد، ونديرو بالتالي أكبر قطعة من الصفر. ولكن دابا هي كتساوي نيت الصفر، دو جي ديال إكس أكبر من أو يساوي هاد الصفر. دونك حنا بيناها في هاد المجال أكبر من أو يساوي صفر كيف مطلوب منا. دونك دابا غادي نفتشو بأنها جي دو إكس أصغر من أو يساوي صفر في المجال واحد زائد ما لا نهاية. دونك شنو غادي نقول؟ غادي نقول عاود سور المجال واحد داخل بليس لانفيني أون شنو زيرو مالها est une valeur maximale، لأن شوف ها هو سي دو جي المنحنى ديال جي وها هو الصفر فوقها. دونك اون فالور ماكسيمال، وكل فونكسيون مع الفالور ماكسيمال ديالها كتكون أصغر منها. دونك غادي نجي غادي نقول est une valeur maximale، وكل دالة كتكون صغر من أو يساوي أو صغر قطعا من صغر من أو يساوي الفالور الماكسيمال ديالها. دونك غتكون صغر من جي أن، و جي أن اللي كتساوي الصفر. دونك غادي نبقاو في جي دو إكس أصغر من الصفر، من أو يساوي صفر. دونك هكا كنكون بينت بأنها سالبة موجبة في واحد المجال صفر واحد، وسالبة في المجال واحد زائد ما. دونك أنا ندير واحد الكونكليزيون اللي غنبين فيها جي دو إكس لو سين ديالها صفر بليس لانفيني وكاين الواحد. دونك لقيناها هنا في صفر واحد موجبة، ولقيناها في واحد موان سالبة. ودونك غنعقل على هاد الطابلو هذا. دونك ندوزو للسؤال اللي موراه، وهو السؤال 4. قالك بين أن شوف واحد على إكس ناقص 3 إلين دو إكس غيكون أصغر من أو يساوي واحد، يعني مشات للهي. دونك يعني أن هذه كلها كانت أصغر من الصفر، باش الواحد يمشي ليه ويولي واحد. ها هي جبتيها لهنا غتولي واحد. و اون بليس إلا سميتو، إلا عرفنا شكون هي اللي هاد العدد اللي صغر من الصفر راه هو جي دو إكس، يعني هو اللي بينا هنا. يعني تا هما قابلنا فين؟ في واحد بليس لانفيني، يعني في هاد الجهة هادي. ها هي. دونك قبل ما ندوز النيت نسيت ما قلتش بالنسبة اللي بغى يخدم هاد الطريقة هادي بالتأطير غنديرو اوتر ميثود. هنا كاين اللي كيخرجو بالتأطير. دونك غادي يقول سميتو سور يعني صفر واحد، يعني ما بين هاد المجال وهاد المجال النقطة المشتركة هي واحد. دونك شنو غادي ناخد؟ غناخد إكس أصغر، يعني في هاد المجال إكس أصغر من أو يساوي واحد.
دونك إلا بغيت نعرف جي بريم دو إكس ديالي شكون هي عندي، ها هي. دونك إلا بغيت نأطر شنو غادي نشوف؟ غنشوف بأن عندي جي دو إكس صغر من كدا، وكيف عندي سميتو، كيفاش عندي الإف، عندي أودي عفوا كيفاش عندي الجي، عندي تناقصية ديكرواسونت. ما معنى أن إكس أصغر من واحد وهي ديكرواسونت؟ دونك هذا يكافي أنني درت الصورة بالجي وهي ديكرواسونت، غادي تقلب الأماكن، غتقلب يعني غتولي سميتو جي دو إكس أكبر من جي دو أن. دونك و جي دو أن كتساوي صفر، دو جي ديال إكس أكبر من أو يساوي صفر. ويرجع يقول سيغ عاوتاني واحد زائد ما لا نهاية، عندنا إكس أكبر من أو يساوي واحد، أكبر من أو يساوي واحد. دونك ويعلم بأن جي إي ديكرواسونت، منين ديكرواسونت؟ ها هي عندي هنايا. دونك هذا يكافئ أن جي دو إكس مادام ديكرواسونت عاد غيتقلب الأقواس، يعني الصورة غترجع أصغر من أو يساوي جي دو أن، دو اللي كتساوي صفر، دو جي دو إكس أصغر من أو يساوي صفر. هذه في أوتخ ميثود. دونك ندوزو للسؤال الثاني اللي هو الرابع. هنايا مونطخي كو واحد على إكس قلنا كيساوي هاد العدد أصغر من واحد. دونك غادي نقولو في الرابع، غنقولو أن جي د إكس أصغر من أو يساوي صفر كيلكو سوا إكس أبارتيان لعدد المجال واحد زائد ما لا نهاية. دونك جي دو إكس أصغر من الصفر في هذا المجال، نعوضها بالكتابة ديالها، هي واحد على إكس، هذا يكافئ، هي واحد على إكس ناقص تلاتة إلين دو إكس ناقص واحد أصغر من الصفر. دونك هذا يكافئ أنني صيفط الواحد لهيه تولي واحد على إكس ناقص تلاتة إلين دو إكس أصغر من واحد، سكيفو ديمونطري. دونك وبالتالي هذا هو البارتي الأولى. دونك فاصل ونواصل مع البارتي الثانية. لا بارتي دو كيقول لك بان عندنا واحد الدالة اف دو اكس في نفس المجال التعريف اللي هو صفر بليس لانفيني، اللي كتساوي واحد على جوج اكس مربع ناقص اكس اس تلاتة الين دو اكس اكبر قطعا من الصفر، و اف دو زيرو كتساوي لنا صفر. دونك كيعطيك الكور ريبريزونتاتيف ديالها ويقول لك اولا petit a montrer que f est continu à droite de 0. دونك هذه l'étude de continuité. دونك انا باش نبين بانها continue à droite de 0 خصني نحسب limite plus l'infini ديال f de x ونبينو كيساوي واحد العدد f de 0 اللي هو 0، ونقول ديك الساعات بان f est continue. هذه هي الطريقة باش نبين انها continue، يعني ان الليميت ديال f de x عند plus l'infini خصو يساوي هاد f de 0. دونك يعني خصو يكون كيساوي صفر. دونك انا غادي نطلق دابا الله ليميت f de x شنو غنلقى؟ غنلقى واحد على هي ليميت ديال زيرو بلس ديالاش ديال واحد على جوج إكس أو كاري ناقص إكس أس تلاتة إلين دو إكس. دونك أول حاجة التطبيق المباشر، إلا عوضت هنا بالصفر هادي مشات للصفر، وإلا عوضت هادي كلها إيزيال مشات للصفر. دونك غادي نكون كلشي كيعطيني الصفر، نقولو كار ليميت ديال واحد على جوج إكس مربع عند صفر بلس كيساوي صفر، اي ليميت صفر بلس دي إكس أس تلاتة إلين دي إكس كيساوي صفر، اللي هي قاعدة إيزيال. دونك بويسكو أن هادشي كيساوي صفر فهو يساوي إف دو زيرو، وبالتالي دونك إف إي مالها كونتيني à droite de 0. دونك ها هي كونتيني.
ندوزو السؤال اللي موراه بتي بي. يقولك بين ولا هنا قالك مونطري كو، يعني باستفعالي كتخرجها كتبان بانها كونتينيو، ولكن هنا قالك étudier la dérivabilité en f de f à droite de 0، يعني ما عرفناها لا ديريفابل لا نون ديريفابل. دونك اول حاجه باش تكون عندي واحد الداله ديريفابل شي نقطه، دونك اللي طلبوا لي هنا هي من صفر، خصني ليميت f de x ناقص f de 0 على x ناقص 0 تساوي واحد العدد اللي هو L appartient à R. دونك ما معناه أنه خصو يكون ديفيرون ديال لانفيني. إلا عطاتنا لانفيني ني با ديريفابل، عطاتنا شي عدد ديريفابل. دونك غادي نبداو بليميت صفر بلس د اف د إكس ناقص اف د 0 على إكس ناقص 0. هذا يساوي ليميت صفر بلس اف د إكس هي واحد على جوج إكس مربع ناقص 3 ولا ناقص إكس أس 3 ln د إكس ناقص اف د 0 اللي هي 0 على إكس ناقص 0. دونك الكتابة بقات هي ليميت ديال صفر بلس د واحد على جوج، هنا إلا عطيت واحد على جوج إكس مربع قبل داكشي نكتب الكتابة عادية كلشي على إكس. دونك من هنا غادي نفرق المقامات. دونك هادي دابا إلا عطيت لها غتجيني صفر، كلشي هي صفر على صفر غتعطيني واحد الفورم انديتيرميني. علاش؟ لأن إلا عوضت هنا قلنا إيزيال صفر وهنا صفر ويعطيني صفر على صفر فورم انديتيرميني. دونك شنو كيخصني ندير؟ المقام موحد أنا غادي نفرق المقامات. دونك غندير تساوي ونقول ليميت ديال صفر بلس ديال اش؟ غنقط هادي على هادي، هادي على هادي. دونك هي واحد على جوج إكس مربع على إكس مربع على إكس، لأن هادي غير كونستونت وغادي تبقى لنا هي إكس مربع على إكس. دونك هاهي هادي كونستونت تبقى لنا الإكس، هادي كونستونت وغادي تبقى لنا إكس على إكس، يعني نختزل بالإكس هنا غتبقى لي واحد على جوج إكس. دونك هادي إلا درت لها ناقص إكس أس 3 إلين د إكس غتبقى على إكس. دونك ناقص 3 إلين د إكس أو ناقص عفوا إكس أس 3 على إكس. دونك تساوي ليميت صفر بلس ديال اش؟ هادي غنختزل بإكس غتبقى واحد على جوج إكس الفوق، وهنا نختزل بإكس غتبقى هنا إكس مربع إلين دو إكس. كيف قلنا هادي كلها كتمشي للصفر إيزيال عند الصفر بلس، وهنا الصفر دونك النتيجة هي صفر. دونك الصفر أبارتيان أ إر صافي. دونك هذا كنسميه العدد المشتق أدغوات إف بريم دغوات ديال زيرو، ديال هاد الزيرو هذا اللي كيساوي هاد الزيرو. دونك هاد الزيرو اللي هنا هي اللي هنا. دونك هذا كنسميه لو نومبر ديريفابل ولا العدد المشتق. دونك ما كيهمناش غير كنذكرو بالقواعد. دونك ملي عطاتني واحد العدد كينتمي ل R ممكن انني نقول بان f est dérivable à droite de 0. دونك نمشيو نشوفو السؤال اللي موراه غنلقاو سي دوني اون انتربريتاسيون جيوميتريك او ريزولتا، يعني لهاد الريزولتا هادي. دونك لاحظوا معايا ان ليميت صفر بلس ديال اف دو اكس ناقص اف دو 0 على اكس ناقص 0 كيساوي اف بريم دغوات ديال 0 كيساوي 0. دونك لوغسك ان عندي هنا النقطة اكس 0 هي اللي عندها بلس فهذا على اليمين. دونك ما غاديش نقول سي دي اف ادمي ان طونجونت، غنقول سي دي اف ادمي اون دومي نصف مماس طونجونت à droite يعني بعدا horizontal. علاش horizontal؟ لأن عندي الإكس تنفير واحد العدد صفر. دونك نصف مماس أفقي au point à droite du point à droite au point
يعني بغيت نسميها غنسميها، ما بغيت نسميها غنعطي او بوان الافصول ذات الافصول صفر، والأورتو بإيكغيك اللي كيساوي اف دو صفر. دونك اف دو صفر راه عندنا في المعطى، دونك هذه هي اف ديال صفر راه عندنا في المعطى كتساوي صفر هادي. دونك ندوزو للسؤال الثاني. غادي قلنا فيريفي بأن، هو السؤال، فيريفي كو ليميت بليس لانفيني دو اف دو اكس ناقص ما لا نهاية وتزائد ما ديال اف دو اكس على اكس ناقص ما لا، اي انتربريتي جيومتريكمون. هاد لانتربريتاسيون سا كونسيرن هاد الليميت هذا، وكنظن دابا راه كلشي راه عندو لي بروف راه كيشوفو قدامو. دونك غادي نبداو بليميت زائد ما ديال اف دو اكس ونبينوه بأن كيساوي ناقص ما لا نهاية. دونك هو ليميت بليس لانفيني ديال واحد على جوج اكس كاري موان اكس أس تلاتة لين دو اكس. دونك هذا يساوي، إلا عطيت تطبيق مباشر، هذه زائد ما لا نهاية وهذه زائد ما لا نهاية وهذه زائد ما لا نهاية. دونك زائد ما لا نهاية، وهنا الضرب ديال كلشي كيمشي لزائد ما، لأن الليميت ديال زائد ما لا نهاية هو زائد ما لا نهاية، والضرب مع زائد ما هي زائد ما لا نهاية. زائد ما هي ناقص زائد ما لا نهاية كتساوي فورم انديتيرميني، ناقصني بلوس لانفيني موان لانفيني. دونك شنو ندير باش نخرج هادي؟ دونك احسن طريقة هو انني نعمل بالاكس اس تلاتة، نهز منها اكس اس تلاتة غادي نقسم عليها. دونك لان ما عنديش هنا اكس اس تلاتة، عندي اكس اس جوج، دونك غادي نقسم على اكس اس تلاتة غتبقى لي واحد على جوج اكس. دونك ناقص غنهز من هنا اكس اس تلاتة غتبقى لي الين دو اكس. دونك الى عوضت زائد ما لا نهاية، هنا الصفر واحد على بليس لانفيني ديما واحد على بليس لانفيني او واحد على لانفيني اوتوماتيكمون كيساوي صفر. دونك واحد على بليس لانفيني صفر، الين ديال زائد ما لا نهاية كيساوي زائد ما لا نهاية، نضربو في الناقص يولي ناقص ما لا نهاية، ناقص ما لا نهاية في الناقص ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. دونك نعاود، دونك هنا غنعمل بإكس أس تلاتة. دونك الحاجة اللي ما غاديش نلقاها بحال دابا هنا، ما غاديش نلقى، ما لقاش عندي إكس أس تلاتة. اللي ما كيعرفش باش يعمل بإكس أس تلاتة غادي يقبط العدد اللي عندو كامل يقسمو على إكس أس تلاتة، وهنايا ناقص إكس أس تلاتة إلين دي إكس كنقسمو تا هو على إكس أس تلاتة، غير كنعمل بشي حاجة كنقسم عليها باش إلا رجعت دخلات بحال اللي كتقلعو. دونك شنو كندير هنا؟ غادي نختزل بالإكس مربع، شنو غتبقى واحد على جوج على إكس، لأن هنا إكس مربع تمشي كاملة وتبقى هنا إكس. دونك غتولي إكس أس تلاتة كتساوي واحد على جوج إكس ناقص، وهنا نختزل بالإكس أس تلاتة تبقى إلين دو إكس. دونك فاش غنعوض بزائد ما لا هنا تبقى زائد ما، هنا واحد على زائد ما تعطيني صفر، هنا زائد ما لا نهاية، زائد ما في ناقص تعطيني ناقص ما لا نهاية، ناقص ما لا نهاية نضربها في زائد ما تعطيني ناقص ما لا نهاية. هذا هو الهدف من هاد الليميت. دونك ندوزو الليميت بليس لانفيني ديال اف دو اكس على اكس. دونك قلنا حنا مادام كيعطيونا الاف دو اكس على اكس، هنا تعلمو لانتربريتاسيون. دونك هما شنو قالناش نبينوه ولا نحسبوه؟ قالك بين ان كيساوي ناقص ما لا نهاية. دونك اولا نشوفو شحال كيساوي وعاد نشوفو التأويل الهندسي لانتربريتاسيون جيومتريك. دونك نبداو بليميت زائد ما ديال اف دو اكس على اكس، لا داعي من التطبيق المباشر لان عند زائد ما لقينا اف دو اكس كتساوي ناقص ما هي تقسم على زائد ما هي فورم انديتيرميني. دونك ليميت زائد ما هي شكون هي؟ واحد على جوج اكس او كاري ناقص اكس اس تلاتة الين دو اكس على اكس. دونك دابا غنقسمو كل واحد نعطيوه المقام ديالو. دونك ليميت زائد ما لا نهاية ديالاش ديال واحد على جوج أس إكس، يعني كيف قلت غنقسمو على إكس، غندير هنا إكس مربع على إكس،
نختزلو بالإكس تبقى لنا إكس الفوق. هنا غتجينا ناقص إكس أس 3 إلين دو إكس على إكس، يعني نختزلو بالإكس غتبقى إكس مربع إلين دو إكس. دونك عند زائد ما لا نهاية هنا زائد ما لا نهاية، وعند زائد ما لا نهاية عاود ناقص ما لا نهاية، دونك عاود فورم انديتيرميني. دونك شنو غادي ندير؟ ليميت بليس لانفيني، دونك غادي نعمل بالإكس أو كاري، يبقى لي واحد على جوج إكس لأن غنقسم على إكس أو كاري كي وريتكم في المثال اللي قبل، تبقى لي إكس ناقص هنا عاود نقسم على هنا نعمل نهز إكس مربع تبقى إلين دو إكس. دونك شنو قالنا نشوفو؟ قالنا تخرج لنا ناقص ما حتى هي، دونك لاحظ زائد ما لا نهاية، عفوا تبقى هنا الإكس لتحت، دونك شي مرات كيمشي التركيز، دونك غير غنهز على إكس مربع تبقى الإكس لتحت، دونك هذا عاود كيمشي للصفر، واحد على زائد ما لا صفر، ناقص في الزائد زائد ما لا نهاية مضروبة في الزائد ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. دونك هكا كنكون بينت بأن ليميت بليس لانفيني اف دي إكس على إكس كيساوي ناقص ما لا نهاية. ندوزو لانتربريتاسيون. الانتربريتاسيون كيف كنقولكم ديما نتوما ليكونومي ما كيعطيوكم اف دو إكس على إكس حتى كتكون تخرج إما لانفيني وإما الصفر، أما العدد شي عدد واحد آخر يخالف الصفر ما كيقولكمش حسب اف دو إكس على إكس. دونك شنو هي كتشوف اف دو إكس على إكس كون أكيد أنك راك غادي تقولو برونش بارابوليك. لو فوازيناج هنا هو تقولو فير لاكس دي زابسيس دي زوردوني، ولا تقولو فير او إيكغيك وتهني راسك. والفوازيناج طبعا عندي هو بليس لانفيني، هذا هو الفوازيناج. دونك شكون هي الحاجة اللي كونسيرني هنايا؟ هي اف، و اف شكنقولو لها؟ سي دو اف. دونك شنو غنقول؟ سي دو اف admet une branche parabolique vers او y voisinage ديالاش ديال بليس لانفيني. لنفترض كان كانت النتيجة عندي صفر غنقول vers او اكس، احنا في نفس الوقت كنتعلمو لانتربريتاسيون. دونك هي كيعطيوكم اف دو اكس على اكس عندك جوج لي زانتربريتاسيون، اما كيف قلت لكم فير او ايكغيك واما فير او اكس. دونك شنو غادي نقولو؟ سي دو اف ادمي برونش بارابوليك اون برونش بارابوليك بي بي فيغ الاتجاه ولا سميتو اورينتي فيغ او ايكغيك، المهم او فوازيناج دو بلوس لانفيني. فقط الفوازيناج هو اللي تحت الليميت. دونك هكذا كنكونو جاوبنا على السؤال شكون فيهم سؤال جوج. ندوزو للسؤال ثلاثة. دونك السؤال ثلاثة كيقولك بأن مونطري كو اف بريم دو اكس ايكال اكس مربع جي دو اكس بوغ دو اكس دو صفر بليس لانفيني. يعني حنا غادي نقطو ما شغلناش فيهم، نقطو اف بريم دو اكس ونبداو. دونك اف بريم دو اكس هي واحد على جوج اكس مربع ناقص اكس أس 3 إلين دو اكس وندير لا بريم. دونك كيف العادة كنلاحظ بأنها سو كومبوز ديال جوج ديال لي مركب دالتين ديال لي فونكسيون. دونك غنقبض كل وحدة على حدة وندير لها البريم. دونك منين كندير لكل وحدة البريم هنا كنشوف بأن فقط هاد جوج صحبت لهنا كنخدم القاعدة ديالاش هنا، نعطيو كل حاجة بالضبط هنا، وغادي نخدم القاعدة ديال إكس أس إن بريم تساوي لنا إن عامل إكس أس إن موان زان. دونك إلا كانت شي كونستونت هنا تبقى هنا، دونك ها لا كونستونت هي واحد على جوج فوالا إكس مربع هي إكس أس إن، يعني تنزل جوج وتنقص الدرجة ديال جوج هنايا تولي هي إكس أس واحد ناقص هنا غادي نخدم القاعدة ديال اف على جي بريم اللي هي اف بريم في جي موان اف جي بريم على جي او كاري. عفوا غنخدم اف في جي كلشي بريم اللي هي اف فوا جي عاد قلتها قبيلات زائد اف
جي بريم. راني تقريبا هادي راها جوج ونص الليل فوق العمل ديالي، راني كنصح ندير لكم التصحيح، هو الوقت فين كنلقى ندير لكم التصحيح، دونك لا كونسونطراسيون شويه كتهرب مرة. دونك اف بريم هذه هي القاعده اللي غنخدم، غادي نجيبها ونخدمها هنا. دونك تكون هي اف في هذه الحاله هي اكس اس 3 والجي هي الين دو اكس. دونك منين عندي الناقص غندير القوس، غادي نقول اكس اس 3 بريم الين دو اكس بلس اكس اس 3 هاد المره ماشي بريم، و الين دو اكس هي اللي غندير لها البريم. دونك واحد على جوج، هاد جوج مع جوج تمشي، تبقى لي اكس هنا ناقص اكس اس 3 بريم، غنطبق عليها هاد القاعده نيت، غتجيني هي 3 اكس مربع. دونك مضروبة في الين دو اكس، مننساش الاقواس، زائد اكس اس 3 هي اكس اس 3، الين دو اكس قلنا هي واحد على اكس، دونك كيبقى قضية في الحساب. دونك اكس ناقص، غادي نختزل هنا باكس، وفي نفس الوقت غندخل الاشارة ناقص 3 اكس مربع الين دو اكس ناقص اكس مربع. دونك الا حاولت نعمل باش، لان انا شنو قالك هما دابا، انا هنا اخر حاجه يمكن لي نديرها هنا، كيبقى لي باش نزيد شي حاجه من دماغي خصني نعرف شنو طالبين لي هما. طالبين لي اكس مربع في الجي دو اكس، يعني انا يكفي انني نعمل باكس مربع تبان الجي. دونك هذا يكافئ هنا اف بريم دو اكس. الا عملت باكس مربع غنهز من هنا اكس مربع، قلنا لكم ديما هي كنهز شي حاجه خصني نقسم عليها، بحال نقول اكس على اكس مربع، دونك غتجي هي واحد على اكس، غنهز من هنا اكس مربع، تبقى نقسم نيت على اكس مربع، تبقى 3 الين دو اكس ناقص 3 الين دو اكس، غنهز من هنا اكس مربع من هنا، غنقسم عليها تبقى واحد. دونك الا جيت نشوف واحد على اكس ناقص واحد، واحد على اكس ناقص واحد ناقص 3 الين دو اكس، كيبقى غير الترتيب، هانتو يبقى غير نرتب، هي هذه جي دو اكس. دونك هذه اش كتساوي اكس أس جوج، لأن هادي كلها جي دو اكس سكيفو ديمونطري. دونك ومن هنا كنكون بينت هادي. دونك دريسي الطابلو دو فارياسيون، خصني نيتيدي لو سين ديال اف بريم دو اكس. دونك حنا باش نيتيديو لو سين ديال اف بريم دو اكس، شنو السؤال هذا؟ سؤال 4. دونك باش نعطي الطابلو دو فارياسيون خصنا ليتيد دو سين دو اكس. شنو غادي نقولو مهما يكون اكس ابارتيان لصفر بلس لانفيني، كيفاش عندنا اكس او كاري، هادي عندي موجبة قطعا، حتى واخا تكون تا في ار. علاش؟ لان المربع ديما كيكون موجب. دونك هادي هي هاديك. دونك هاد اف بريم اللي باغي لو سين ديالها، برون لو سين ديال من جي د اكس، بيسكو انا برون لو سين ديال جي د اكس، نرجعو لداكشي درنا في الاول، ها جي د اكس. دونك نتا ما عليك ملي كتاخد لو سين جي د اكس غير تعوض جي دو اكس ب اف بريم دو اكس، غادي تجي وتدير نفس الطابلو اللي كان عندك، اكس صفر بلس لانفيني الواحد، وتنزل هذا شويه باش دير فيه لي فارياسيون، وتاخد نفس الطابلو زائد ناقص، وهنا فوق ما دير جي دو اكس غادي دير اف بريم دو اكس، وهنا غدير اف دو اكس. دونك كرواسونت دي كرواسونت، اذا كانت زائد كرواسونت دي كرواسونت، بقات لي نحسب اف دو ان. اف دو ان يعني هي واحد، نشوف نتذكر شكون هي، عندي اف ديالي هي واحد على جوج اكس مربع، اكس مربع نديرها هي واحد مربع ناقص واحد أس 3
إلين واحد. دونك هاد الإلين د واحد صفر. دونك بويسكو أنها صفر غادي تضرب في الواحد تبقى صفر. دونك واحد مربع واحد. دونك هنايا واحد على جوج. دونك هادي هي الصورة ديال العدد واحد. دونك كتطبيق فقط هنايا واحد تبقى هنا واحد على جوج وهنا مشات للصفر. دونك اف دو واحد على جوج هي واحد على جوج ونكتبها هنايا. دونك ليميت صفر بلوس شنو لقيناها؟ ما قالولناش حسبها ولكن راه هي اللي حسبنا في لا كونتينيتي، راه بها بينا الكونتينيتي. شنو خرجت كتساوي اف دو صفر كتساوي صفر. ها هي. دونك طلعت من الصفر حتى لواحد على جوج مزيانة، وغتهبط خصها تهبط العدد صغر من واحد على جوج واخا يكون تا الموال لانفيني. دونك ليميت بلوس لانفيني عطانا موال لانفيني. دونك هنا كنتأكد بأن الطابلو دو فارياسيون ديالي طابلو صحيح. دونك هكا راني عطيت الطابلو ديال الفارياسيون ديال دي دي اف. دونك هنا غادي يجي يقولك مونطخي ك l'équation f de x égale à 0 admet une unique solution اللي هي ألفا محصورة ما بين واحد وثلاثة على جوج. دونك محصورة ما بين واحد وثلاثة على جوج. دونك هذا هو المجال ديالنا، يعني أن ألفا محصورة ما بين واحد وثلاثة على جوج. دونك شنو قلنا باش تكون admet une unique solution خصها يتحققوا فيها ثلاثة ديال الشروط، وكان كنقالولنا au moins une solution غيتحققوا جوج د الشروط. لكن دابا حنايا عندنا admet une solution unique. هذه كتسمى لا تيوريم دي فالور انترميديير، مبرهنة القيم الوسيطية. دونك كان قالولنا au moins كيخصني نبين غير جوج د الشروط اللي هما اف خصها تكون كونتينيو شكون سي واحد ثلاثة على جوج داك المجال اللي عطاوها لنا، وفعلا راها كونتينيو في داك المجال واحد ثلاثة على جوج. علاش؟ لأن أصلا اف كونتينيو في المجال صفر، كار اف كونتينيو سور صفر بليس لانفيني. وحنا بينا بأن صفر سميتو في المجال لأن صفر أضربات ديال سميتو ديال المجال كامل اللي هو هذا اي صفر. داك المجال اللي باغينه واحد ثلاثة على جوج انكلي في صفر بليس لانفيني. بغيتي تهني راسك غتقولو اف اي كونتينيو في هذا المجال كار اف اي ديريفابل. علاش؟ اما ديرلو هادي واما تهني راسك وتقولو اي ديريفابل. علاش؟ لأن toute fonction dérivable elle est continue. Toute fonction continue n'est pas nécessairement dérivable. يعني ما عمرك تلقى شي فونكسيون ديريفابل وما تكونش كونتينيو. دونك الشرط الثاني اللي كيعطينا غير او موان اون سوليسيون، الشرط الثاني هو خص تكون لك اف ديال ا في اف ديال بي. شكون هو ا؟ هو واحد والاخر و بي هو ثلاثة على جوج. خصو يكون اصغر من صفر، وتجي نتا تقول له كار مادام قالك بين بان الا وراهم صغار. كار اف دو ان شنو قلنا هي حسبناها لقيناها هي واحد على جوج، اي بقات لنا اف ديال ثلاثة على جوج نحسبوها هي واحد على جوج. ثلاثة على جوج مربع ناقص ثلاثة على جوج أس ثلاثة الين ديال ثلاثة على جوج. دونك هادشي كيخصو الكالكول. باش ما نطولش الفيديو بزاف ندير بوز نحسبو ونعطيكم النتيجة. كيف ما كتشوفوا انا درتها في الكالكول عطاتني تقريبا ناقص صفر فاصلة 24. دونك كنلقى بان هادي كبيرة وهادي صغيرة. دونك عدد موجب مضروب في عدد سالب كيعطيني عدد سالب. دونك الشرط الثاني تحقق. دابا هنا يمكن لي نقولها بان admet au moins une solution اللي محصورة بين كدا كدا، ولكن هما قالك بغاو اونيك سوليسيون. كنزيد الشرط الثالث اللي هو انها خصها تكون ستريكتومون مونوتون. دونك غنقول له اف اي ستريكتومون شنو غنلقاها في المجال واحد ثلاثة على جوج. ثلاثة على جوج تقريبا هي واحد ونص. دونك واحد ثلاثة على جوج ها الجدول ديالي برا
ها هو، ها الواحد، وهاد 3/2 تقدر تكون مثلا هنا مثلا وتهبط. دونك هنا في هاد النقطة هادي، هنا 3/2 كتعطيني هاد النقطة اللي هي ناقص، اللي حسبت دابا ناقص 0.24. وهنا في الواحد راه قلنا كتعطينا 1/2. دونك انها مكدوش من اصل المعلم 0.0. دونك لانها ستريكتومون ديكرواسون، هاهي ديكرواسون ستريكتومون ديكرواسون. دونك في هذا المجال الى ستريكتومون، في هذا المجال الى ستريكتومون ديكرواسون. دونك تحققوا لي 3 الشروط: انها كونتينيو بلس الضرب ديال الاطراف ديال المجال ديالها اصغر قطعه من الصفر، وانها ستريكتومون ديكرواسون يعني مونوطون. دو l'équation f de x égale à 0 admet une unique solution نسميها ألفا، تيل كو ألفا محصورة ما بين 1/3/2 أو تنتمي لمجال 1/3/2. دونك هادشي اللي بغاو. دونك فيريفي بأن ألفا كتساوي لنا 2 ألفا مربع إلين ديال ألفا. دونك هادي منين غنجيبها هاد الفيريفيكاسيون هادي؟ شكون هاد السؤال هذا؟ السؤال عندي هو بي، يعني ألفا 2 ألفا منين غنجيبها؟ منين خرجت اف دو اكس عندها الحل هو ألفا. دونك حنا منين لقيناها محصورة ما بين كدا، هذا السؤال يعني هو سؤال بي، يعني هنا 5 وهنا 5 بي. دونك حنايا كنقولو أن اف ديال ألفا إيكال 0. دونك عوضنا فين ما كان إكس، هذا يكافئ أن فين ما كان إكس فألفا تساوي 0. فين ما كان إكس غادي نعوضو ألفا. دونك غندير 1/2 ألفا مربع ناقص ألفا أس 3 إلين ديال ألفا تساوي 0. دونك هما شنو بغاو؟ نبين أن ألفا بوحديتها كتساوي شحال، يعني هاد الألفا اللي هنا. دونك اش كتساوي؟ كتساوي لنا 2 ألفا مربع ألفا دو إكس. دونك هذا يكافئ أن 1/2 ألفا مربع كيساوي لنا صفر ديال لهيه تولي ألفا أس 3 إلين ديال ألفا. هذا يكافئ أن ألفا أو كاري كتساوي لنا صفر ديال تمشي ليه بالمقلوب تولي 2 ألفا أس 3 إلين ديال ألفا. دونك شنو عندي؟ 2 إكس مربع دونك ألفا. دونك حنايا بغينا ألفا. دونك شنو قلنا هنا؟ ألفا 2، يعني هاد ألفا هي ألفا في ألفا. اللي بغا يبينها، اللي بغا يعرفها باش نصيفط ليه ميقولش منين جات. كيبان هادشي لهنا. دونك إلين ديال ألفا. دونك أنا فككت هادي راهي ألفا مربع هنا. دونك اون فوا فككتها يمكن لي نصيفط الأخرى تمشي تبقى ألفا، ونصيفط الأخرى بالمقلوب غتجي ألفا أس 3 إلين د ألفا، يعني غير الملاحظة وصافي. دونك غنختزل بألفا هنا، تبقى لي ألفا كتساوي 2 ألفا مربع إلين ديال ألفا سكيفو ديمونطري. دونك وبالتالي كنكون بينتلهم السؤال ديالهم. دونك تراسي لا كورب سي دو اف، ندير بوز ان شاء الله نتراسي لكم لا كورب ونكسبليكيه لكم. دونك كيف كتشوفوا هذا هو الشكل. دونك الشكل غادي يكون طالع من بليس لانفيني داير اسابونت فيرتيكال. هنا ما قالناش لا سانت فيرتيكال لان طلبوا لنا هاد المره الاتصال، وما طلبوناش نحسبوا الليميت ونعطيو ان انتربريتاسيون. هنا يطلبوا لنا الاتصال، ولقينا بان عند صفر بليس لقيناه كيجي من جهه كيدير اسانت فيرتيكال. ها هو من الشكل هذا من صفر، عفوا. دونك من الصفر ما كيجينيش من ناقص من هنا، كيجيني من جهه الصفر، اي انه دايره دومي طونجونت. سمحوا لي بزاف، مزيان الخطا.
دونك من هنا كتبدا من الصفر وكدير كتضرب في هاد الدومي طونجونت اوريزونتال، ها هي دومي طونجونت اوريزونتال، وكتضرب. دونك خصنا شي ملون اخر، دونك شوف وحده وكتضرب اوريزونتال ها هو، وكتجي كضرب في هاد النقطة واحد اللي عندي في الطابلو دو فارياسيون، وتدير ودوز من نقطة الفا اللي هي هنا، وتدير واحد برونش بارابوليك مع السي دي اف. دونك هادي مبقاش عندها صلاحية. متبغيش تخدم. دونك من الشكل كيبان بانها كتنطلق من الصفر، كتجي من الصفر نيت دايره واحد دومي طونجونت اللي لقيناها. حنا قلنا هي في لانتربريتاسيون ديال الديريفابيليتي لقينا ادمي ان دومي طونجونت، يعني على يمين صفر، وكتمشي حتى النقطة واحد على جوج، ها هي نقطة واحد على جوج، وكندير فيها عاود واحد لا طونجونت هكا، كتمشي طالعة وكضرب فيها وكتولي كتهبط ما بين المجال واحد على وثلاثة على جوج. ها ثلاثة قسمها على جوج تجيك هنا. دونك ما بين واحد وثلاثة على جوج كتقسم كتجيك ها هي النقطة ثلاثة على جوج، وما بين الواحد رحنا قلنا بأن اف دو الفا كتساوي صفر، يعني في النقطة الفا و اف دو الفا هي صفر نيت هي ايكغيك صفر، يعني كدوز مشي نقطة من هنا، ماشي بالضبط من هنا ولكن الله أعلم، إما من هنا إما من هنا، حنا كنديرو وحدة معطاوناش هما بالتقريب. ها هي كتهبط لأن في الطابلو عندي دي كرواسون، وبالتالي و الفا عندي محصورة هنا، يعني شي نقطة منهم كتساوي لنا صفر، وبالتالي كتهبط وكدير اون برونش. ها هي سي دي اف ادمي اون برونش بارابوليك او فوازيناج دو او ايغريك فيغ او ايغريك او فوازيناج دو بليس لانفيني فيغ او ايغريك او فوازيناج ديالاش ديال بليس لانفيني، هذا هو بليس لانفيني فيغ او ايغريك. دونك هذا هو الشكل. دونك ندوزو للسؤال 7. قالك سوا اف لا فونكسيون ديال هاد اش هادي une restriction de f sur واحد plus l'infini. ما معنى أن restriction يعني دالة قصور ديال الدالة f. نشوف في المجال واحد زائد الألف. فوقاش كنقول القصور؟ فاش كنكون كنبغي نخدم غير في واحد المجال، دونك ضروري نقول بأنها قصور وكنخدم في داك المجال. دونك أن f معرفة فين؟ في صفر بليس لانفيني، وانما هما بغاو يخدموها غير في واحد بليس لانفيني، يعني في المجال واحد بليس لانفيني. شكون هو هذا، بغينا نخدموها في واحد بليس لانفيني. دونك غادي نقولوا ان واحد الداله واحده اخرى نجيبو سميتها جي او لا اش او لا شنو داروا هنايا، خداوها هي اش. قالك هي القصور ديال اف، يعني كتبقى محتفظه بالفونكسيون اف ولكن هي في هذا المجال هذا. دونك شكون هي اش؟ عندنا اش هي غتبقى نفسها واحد على جوج إكس وكاري موان إكس أس تلاتة إلين دي إكس، ولكن غنخدموها فقط في واحد بليس لانفيني. دونك صفر واحد داك نص المجال الآخر اللي راها كرواسونت مكيهمناش. قالك أسيدي مونطري كو أش أدمي أون فونكسيون ريسيبروك دالة عكسية نسميوها أش موان زان ديفيني سور أن انترفال جي أديتيرميني، اللي خصنا نبينوه. دونك حنايا شنو باش نبينو بانها تقبل دالة عكسية كيخصها تكون كونتينيو ستريكتومون مونوتون. دونك كونتينيو راها كونتينيو، نقولو اش اي كونتينيو. علاش؟ لانها ريستريكسيون قصور ديال واحد الدالة اف لي كونتينيو فياش في واحد على بليس لانفيني، اللي هو اصلا داك واحد بليس لانفيني راه دايما صفر بليس لانفيني. دونك هاد الدالة اف عندي كونتينيو صفر بليس لانفيني، دونك راه كونتينيو في اي مجال في وسط الانترفال ديالها، بويسكو ان اش ريستريكسيون ديالها فراه كونتينيو فين ما كاينه اف كونتينيو. دونك ها وحده تفكينا منها. دونك غتقولو بان اش اي ستريكتومون ديكرواسونت، وهذه ما تحتاجش تبينلو
علاش ديكرواسونت فواحد زائد ما لا نهاية؟ سي الطابلو راه معروف واحد زائد ما راه ديكرواسونت. دونك من هنا كنقول راه غير الميثولوجيا صافي. من هنا كنقول بان اش دو اش admet une fonction réciproque de l'axial. Une fonction réciproque définie فواحد المجال هما كاتبين هادشي كله définie sur G tel que شكون هو ترجع شكون هو هاد G égal f ديال المجال اللي كان عندي ديال f de e غادي h كيساوي لنا h اللي كنخدمو ب h اللي هو شكون هاد المجال هو الصورة د هاد المجال فين كانت كونتينيو ديكرواسونت. دونك شنو غنرجع للسطر وغنخدم اف اولا اش ديال واحد زائد ما لا نهاية خصو يكون مشدود مخصنيش ننسى بان راه مشدود. دونك انا شنو غادي ندير مادام انها هذا الى عقلتيو هنايا كانت ديكرواسونت يعني بلا ما ننساو بان اش راه ديكرواسونت. ما معنى ديكرواسونت؟ ان فاش نجي نعطي الاش الصور فاش تجي تدخل لاش على المجال غتكون اش دو واحد هكا وغتكون هكا ليميت ديال زائد ما نهاية ديال اش دو اكس. عقلوا معايا. دونك هذه في الحاله كانت كرواسونت كاين عندي ديكرواسونت هادشي خصو يمشي لهنا هادشي خصو يجي لهنا. دونك هاد الكتابه كلها غلطه لان كيخصني ندير هنا الليميت بلس لانفيني ديال اش دو اكس وهنا غادي ندير غير الصوره ديال اش دو واحد. ولكن علاش درت الصوره ديال اش دو واحد؟ لان هذا الواحد داخل في المجال كندير له غير الصوره، اما الواحد اللي كيكون محروم من المجال كندير له الليميت. وبيسكو ان ديكرواسونت غيقلبوا البلايص الصور غادي يقلبوا البلايص. دونك شكون هو ليميت بلس لانفيني ديال اش دو اكس؟ هو النيت ليميت ديال اش دو اكس هو الليميت بلس لانفيني ديال اف دو اكس هو موال لانفيني. دونك كان خليتها هنا واش غتكون حتى المجال اف دو واحد لقيناها واحد على جوج وهنا نقولوا ماشيه من واحد على جوج للموال لانفيني لا ما يصلحش. دونك غادي نقلب باش غتجي موال لانفيني لاين لواحد على جوج لان الصوره ديال اف دو ان ديال اش دو ان هي الصوره ديال اف دو ان اللي لقيناها واحد على جوج. دونك شكون هو هذا هو المجال الجي اللي خصنا نفتشو عليه. دونك سال السؤال. دونك تراسي سي اش سور لو ميم روبير. نرجع لهنا قبلك حرك ونتراسي سي اف سور لو ميم روبير. اللي خصكم تعرفوا هو ان باش تراسي سي دو اش موان زان من هنا مناياش فرح واحد البليس لانفيني. دونك باش نتراسي دابا سي دو اش حنا خصك تعرف بان خصك تاخد ايكغيك كيساوي اكس. ديما هي كتكون ديما الداله والداله العكسيه ديالهم كيكونوا متماثلين بهذا المحور ايكغيك كيساوي اكس. دونك هادشي اللي كتشوفوا هنا غدير المماثل ديالو هنا. دونك شنو غادي يجي هكا. سمحوا لي على هذا التخلاط انما غير باش نعرفو. دونك كيخص يكون هكا الحساب ديالو مماثل. ودونك ماشي هكا. دونك نتوما ديروا غير التماثل المحوري بالنسبه لايكغيك يساوي لنا اكس. دونك اللي نبغيكم تعرفوا بان لا جي الا كانت جي هنا كرواسونت فراه حتى هنا كرواسونت، الا كانت ديكرواسونت هنا راه حتى هي ديكرواسونت. يعني انها كتحتفظ على المونوتوني وكتحتفظ على كل شيء. هي فونكسيون فقط كيكون عندها نفس الميزات ديال فونكسيون اف. دونك تقريبا الشكل شويه راني زلتو. دونك راه كيخصو يكون هكا. دونك اللي كيعرف يدير التماثل المحوري راه غيدير التماثل المحوري. ندوزو للسؤال او بالضبط ندوزو للتمرين الثاني لكن بعد واحد الفاصل.
ثاني كيقول بأن on considère la suite numérique UN définie par U0 جوج وهادشي اللي هنا. دونك أولا كالكولي، يعني هادشي راه ولا تقريبا مفهوم والميثولوجي معروفة. دونك U1 يعني إلا بغيت نحسب U1 هي U0 زائد واحد، هي نعوض هنا بزيرو تعطيني باش تبقالي U1. دونك هي واحد على 8 U0 زائد 7 على 8. دونك هي واحد على جوج في 8 زائد 7 على 8. دوز كلشي للكالكول بوزو. فوالا هي 9 على 9 على 8. لأن العيا مكيخليناش نحسبو مزيان، الدماغ عيا بالقصارى، حنا كنخدمو معاكم. دونك باش نحسبو U2 غندير U1 زائد واحد، تاني واحد على 8 U1 يعني عوضت N بالواحد زائد 7 على 8. دونك هي واحد على 8 مضروبة في 9 على 8 لأن هادي U1 زائد 7 على 8. نعطيو كلشي للكالكول ونرجع. دونك 65 على 64. دونك هادشي عطاتني الكالكول. إلا لقيتيو شي غلط صححوه. دونك أنا راني معنديش نتائج مسبقة، راني كنخدم معاكم داكشي مباشرة. دونك غادي نقولو مونطري بار ريكيرونس. هو السؤال الثاني مونطري بار ريكيرونس كيلكو سوا ان ابارتيان ان يو ان كبر من واحد. دونك لا ريكيرونس ولا تقريبا مفهومة. دونك اول حاجة بوغ ان ايكال ا زيرو، هاد زيرو اللي جبتها عاود كيف كنذكر كيف ديما هي هاد الزيرو اللي هنا. الا كانت هنا واحد غنقول بور ان ايكال واحد، انتوما غالبا في ليكونومي كيعطيوكم زيرو. دونك كنشوف الحد الاول اللي هو اي زيرو كيساوي جوج، نقارنو فقط مع الواحد اللي عطاوني هنا. ها هو الواحد، غير نقارنو غادي نلقاه فعلا اكبر من واحد. دونك شنقول بروبريتي فيريفي. دونك سيبوزون كو يو ان كبر من واحد، داكشي اللي قالوا عليه كنديرو ايريديتي اي مونطرون كو يو ان بلس ان اكبر من واحد. دونك هنايا كنرجع للسطر كندير يو ان بلس ان ناقص هاد الواحد هذا، وخصني نبين هادشي بانه الا جبت الواحد هنا خص يبقى لينا الصفر، نبين انها اكبر من الصفر. دونك اولا كنحسب والعدد اللي عطالي كنأطرو نبينو كبر من الصفر. دونك يو ان بلس ان شنو هي عندي؟ هي واحد على 8 يو ان زائد 7 على 8 ونقص منها الواحد. دونك كيف كنقول ديما الخدمة عندي هنا. دونك تساوي واحد على 8 يو ان، هنا غنعمل غادي نضربها تجي 8، 7 ناقص إذا ناقص واحد على 8. دونك إلا عملت بواحد على 8 اش كنعمل واحد على 8 باش نخلي يو ان ليبر. دونك حتى هنا نهز واحد على 8 هي كتبقى لي واحد. دونك من هنا غادي نرجع لليغيديتي، غنقول دابخي ليغيديتي ولا ندوز ولا نقول غير اون هكذا. دابخي ليغيديتي اون، ولا نتوما قولوا غير اون شنو يو ان كبر من واحد. هذا يكافئ ان الا نقصت واحد هنا غنقصو هنا، يعني يو ان ناقص واحد غنقص هنا واحد غتولي صفر، يعني هاد العدد كبر من الصفر. الى ضربتو في واحد على 8 غيولي يبقى كبر من صفر، لان انا علاش شنو الهدف من هاد اون؟ باش نأطر هاد العدد. المره الاولى كنقص الواحد والمره الثانيه كنضربو كله في واحد على 8 وكنمشي كنشوف مع التقطير. دونك هاد العدد كله كيف داير؟ موجب. دو إذا كان العدد كله موجب دو ان موان زان هذا موجب، وإذا كان هذا موجب فراه يو ان بلس ان كبر من واحد. دونك هنا منين كبر من واحد سكيفو ديمونطري، ها هي إلا قلنا مونطرون كو، وبالتالي دابا حنايا غادي نجيو مونطرون. دونك غادي نقولو الجملة الشهيرة بار ريكيرونس، كنقولو دو par récurrence et récurrence quel que soit n appartient à n on a u de n كبر من واحد. ودابا ولات اون دوني
معطات حقيقية. دونك ندوزو للسؤال الثالث مونطري كو يو ان بلس ان موان يو ان كتساوي ناقص 7 على 8. دونك هما عطاوكم الفرق باش تعطيو واش كرواسونت ولا ديكرواسونت لا مونوتوني. دونك 3 دونك شنو عندي؟ مونطري كو يو ان بلس ان موان يو ان كتساوي داك العدد. دونك هادي كنعوضوها ب يو ان وهادي ما كنعوضوش فيها، كتبقى هي هادي تعوض وهادي لا تعوض. دونك يو ان هي 1 على 8 يو ان زائد 7 على 8 ونقص هاد اليو ان. دونك غنجيب غنخدم ما بين هادي، دابا الخدمة ما بين هادي وهادي. دونك تساوي إلا عملت باليو ان غنهز من هنا يو ان تبقى 1 على 8 وهنا إلا هزيت اليو ان تبقى ناقص 1. دونك زائد 7 على 8. دونك هي ناقص هنا 1 ناقص 7 نشوف 1 على 8 ناقص الخطأ. دونك واحد الخطأ ديال هنا شنو قلت 7 على 8 صح. دونك هنا عندي 1 على 8 إلا درت هنا غتجي ناقص 7 على 8 يو ان زائد 7 على 8. دونك كنلاحظ بأنني إلا هزيت ناقص 7 على 8 واخا هما ميقولوهاليش، حنا خصني غير نخلي يو ان بوحدة. دونك زائد هزيت هنا ناقص على 8 هنا تبقى ناقص 1 على 8. علاش هنا كانت زائد ولات ناقص؟ حيت عملت بالناقص، ولا عملت بالناقص اللي كانت عنده شي اشاره كتولي العكس ديالها، كانت هذه سالبه ولات موجبه، هذه موجبه ولات سالبه. هزيت ودي ناقص 7 8 هنا كتبقى 1 عفوا، هزيت 7 8 تبقى ناقص 1 وسالبه. دونك من هنا سكيفو ديمونطري. دونك دونك ديدويغ لا مونوتوني اللي كيف قلت لكم ديال اي دي ان اي ديدويغ كو الي كونفيرجونت. اسئله كي كنقولوا حنا تراديسيونيل يعني كلاسيكيه ديما كتعاود. دونك غادي نقول شنو هادي عندنا اون، هذا السؤال بوحدو هذا اون ديدويغ لا مونوتوني هو بي. غادي نقول اون يو ان ناقص 1 اكبر من الصفر، راه ديجا مونطري مبقاش ديما نبينها. دونك هذا يكافي إلا ضربت عدد كبر من الصفر ضربته في عدد أصغر من الصفر كيولي تا هو صغر من الصفر. دونك الناقص ديال هاد العدد اللي ضربت فيه قلبات الإشارة مبقاتش كبر ولات أصغر. دونك هاد العدد صغر يعني أن هذا دابا كله سالب، بويسكو أن هذا كله سالب فراه هاد الفرق سالب. دو يو ان بلس ان ناقص يو ان أصغر من الصفر. هذا يستلزم إلا كان صغير أن يو ان ديكرواسونت، تقول له دونك يو ان بحيث ان ابارتيان ان اي ديكرواسونت. دونك بويسكو ان ديكرواسونت هو قال لك اي ديدويغ كي لي كونفيرجونت. دونك يو ان كرواسونت اي شنو غي كتكون ديكرواسونت خصها تكون مينوري، لي مينوري باغ رجع ديالك مينوري باغ ان مصغورة بواحد، يعني يو ان كبر من واحد. دونك إلي ماذا كونفيرجونت. علاش؟ حيت حنا قلنا إلا كانت يو ان كرواسونت ديك قاعدة بلوس ماجوري يعني أن يو ان صغر أن يو ان صغر من واحد العدد هذا وهذا و يو ان ديكرواسونت بلوس مينوري يعني يو ان كيف الحالة ديالنا كبر من واحد العدد هادو بجوج بيهم كتعني أنها كونفيرجونت. يعني إلا بغيتها إلا كانت كرواسونت خصني نبين نزيد عليها مينوري، وإلا كانت ديكرواسونت نزيد عليها ماجوري. وهاد مينوري وماجوري متعلقين بسميتو بالريكيغونس اللي بينت، إلا كانت كبر راها مينوري وإلا كانت صغر راها ماجوري. دونك هكا دوزنا السؤال. دابا غادي يقولك في السؤال الرابع عندنا
في ان كتساوي يو ان موان زان، كيف قلت لكم من الصدفة انها هي ليغيليتي ديالي. دونك غادي نقول لك montrer que V1 est une suite géométrique de raisons qui l'ont égale 1 sur 8 et calculer V0. دونك نبينو اولا سؤال 4، نبينو اولا بانها سويت جيومتريك. قلنا باش نبينو بان واحد لا سويت في ان جيومتريك خصني نبينها تكتب على شكل في ان مضروبة في كيلو. دونك نبينوها انها كتساوي داك العدد كيلو اللي شكون هو اللي بقى هو 1/8. دونك بالضبط هنا كيخصنا نبينوها انها كتساوي 1/8 في ان هنا. دونك نبدا في ان بلس 1. دونك فين ما كانت عندي ان في ان غادي نزيد لا واحد، دونك حتى هنا نزيد واحد. دونك هي يو ان بلس 1 موان زان. دونك يو ان بلس 1 موان زان بغيتي تحسبها حسبها وقلت تضيع في الوقت ماشي مشكل. بغيتي ترجع وتعرف بانك راك ديجا خدمتيها، راك غتعرف بانك ديجا خدمتيها. دونك حتى كتساوي 1/8 يو ان ناقص واحد. دونك غير ميثولوجي. شكون هي يو ان؟ هي كان اللي قالوا كيلون اللي قالوا نبينوه. شكون هي يو ان ناقص واحد؟ هي في ان. ها هي. دونك ها حنا بينا في ان بلس 1 تكتب على شكلها. دونك في ان بحيث ان appartient à n est géométrique de raison qui l'ont égale 1/8 et du premier terme V0. ونحسبوه شكون هو V0؟ هو فين ما كانت n نعطيها 0 هو E0 موان زان. شكون هي E0؟ هي جوج. دونك جوج موان زان تساوي زان. دونك لقينا V0 حنا خرجناه. دونك السؤال كله تخرج. دونك بكالكولي Vn en fonction de n puis Un en fonction de n. دونك خصنا Vn en fonction de Un. حنا قلنا Vn كتساوي Un موان زان. قلب الميزان هكا، قلنا جيب الميزان قلبو. هذا يكافئ ان Un موان زان كتساوي Vn. ما تغير والو، غير بدلنا البلايص. دونك هذا يكافئ ان ان كتساوي في ان صفت ناقص واحد لهي غتولي زائد واحد. دونك هذا كيبينا بان ان اون فونكسيون دو في ان. وما قالنا بينا اون فونكسيون ديال عفوا انا مشيت كنجاوب على ان اون فونكسيون دو ان. دونك هادشي خليوه ابار. رانا نبينو في ان اون فونكسيون دو ان. باش تبين في ان اون فونكسيون ديال ان وهي عندي جيومتريك خصني نبينا كايلون ان موان بي في دو بي. بي هنا هو عندنا لانديس هو زيرو، راح نحسبها هو في دو زيرو هو البروميير تيرم، اذا بي هي زيرو. دونك غادي تساوي لنا شنو؟ تساوي لنا كيلون هي 1/8 ان ناقص صفر هي ان و في بي شكون هي واحد. دونك اش كتساوي في ان في الفينال 1/8 أس ان. دونك هادي هي في ان. دونك دابا يقولك في ان اون فونكسيون ديال يو ان. غنبدا غير من هنا نرد يو ان اون فونكسيون دو في ان. هي يو ان ونحسبها اون فونكسيون دو في ان. دونك اللي درت قلبت الميزان جبت يو ان ناقص واحد كيساوي في ان، صيفط الواحد لهنايا. دابا مبقى لي غير نقط يو ان ونعوض في ان بدات بالمعطى ديالها هو 1/8 ان بلس 1. دونك ها هو السؤال كمال. دونك كالكولي ليميت بلس لانفيني. دونك شمن السؤال هذا؟ سؤال 6 ليميت بلس لانفيني د يو ان. دونك هانتوما كتسمعوا الفجر بدا كيبدل. دونك ليميت بلس لانفيني ديال زائد ما لا نهايه. هو خصني نحترم واحد الشروط ديما كنقولها. كاين الشرط الاولي هو ان خصني كيلون مره كتكون محصوره بين ناقص واحد وواحد، ومره كتكون
أكبر من واحد، ومرة كتكون كتساوي صفر، كتساوي واحد عفوا. دونك في كل حالة شنو هو الليميت ديالها؟ هنا في الحالة ديال ليميت واحد هو ليميت زائد ما ديال ك أس ان كيساوي واحد. فهاد الحالة الليميت ديالها كتكون أس ان كيساوي زائد ما لا نهاية. وديال الحالة ديالنا لأن واحد على 8 كتساوي صفر فاصلة شي حاجة، دونك محصورة بين ناقص واحد و واحد. دونك ليميت عند زائد ما ديال ك أس ان كيساوي لنا صفر. دونك هادي هي الحالة ديالنا حنايا غنخدمو عليها، غادي نقولو بأن ليميت ديال واحد على 8 قلنا ليميت واحد على 8 أس ان كيساوي صفر. وعوضو هنا شكون هادي هي ليميت زائد ما لا نهاية ديال اش؟ ديال واحد على 8 أس ان زائد واحد. عوض هادي بالصفر تبقى لك واحد، دو الين ولا ليميت زائد ما لا نهاية د اي دو ان كتساوي واحد. دونك هذا هو الليميت اللي مطالبين. دونك ندوزو الخامسة، نقالك on pose pour tout n appartient à n WN كتساوي لنا ln de n. قالك بين montrer que عندك WN est une suite arithmétique puis calculer WN. دونك نبينوها. دونك السؤال 5 ها. دونك باش قالك نبينوها، باش كنبينو عقلتيو VN بلس 1 بأنها أريثميتيك كنقصوها من VN باش نبينو VN أريثميتيك، ونبينوها كتساوي R باش كنقولو بأن VN أريثميتيك. دونك حنا باش نبينو WN أريثميتيك كيخصنا نقصوها من WN بلس 1. دونك شكون هي WN بلس 1؟ هي ln ديال WN ديال سميتو شنو قلنا ديال في ان بلس 1. دونك موان دبليو ان. شكون قلنا في ان بلس 1؟ قلناها جيومتريك، دونك راه كتكتب على شكل ك اللي هو واحد على 8 في ان. دونك ناقص دبليو ان. شكون هي دبليو ان؟ من الاول كان عليا نعوضها بالالين، اسمحولي، من الاول كان عليا نعوضها بالالين. شكون هي دبليو ان؟ هي الين في ان، الين في ان. دونك الى عقلتيو على واحد القاعدة كتقول بأن الين د ا ناقص الين ديال بي كتساوي لنا الين ديال ا على بي. دونك من هنا غادي نكمل تساوي الين د ا ناقص الين د بي هي الين د ا ديال الين د واحد على 8 في ان على في ان. دونك من هنا الى شطبت بالفي ان غتبقى الين واحد على 8. دونك هاد الواحد الين واحد على 8 ممكن تكتبو هو الين عاود تطبق عليه العكس ديال القاعدة، هو يرجع الين دو ا ناقص الين دو 8. دونك الين دو ان هي زيرو، تبقى لنا ناقص الين ديال 8. شكون هي هادي؟ هي في ان بلس 1 دبليو بلي ناقص دبليو ان. دونك عطاتني عدد، هذا هو واحد العدد ار. دونك يمكن لي نقول بأن دبليو ان بحيث ان appartient à n est arithmétique. Ce qu'il faut démontrer. Donc calculer limite WN. شكون هاد السؤال B. limite WN. دونك الليميت ديال WN هو ليميت عادي، يعني كتكون اريثميتيك كنحسبها بطريقة عادية كيف كنكون مسانس كنحسب جميع لي فونكسيون. مي افون تو خصنا باش نحسبوها بطريقة عادية بعدا
خصنا بعدا دبليو ان شكون هي. حنا ما عندناش دبليو ان باش يمكننا نحسبوا الليميت ديالها. دونك عندنا المعلومه انها اريثميتيك، تكفينا انها اريثميتيك باش نقول بان سميتو كتكتب على شكل n فوا r بلس w0. علاش n فوا r بلس w0؟ لان هي في الحقيقه كل داله اريثميتيك تكتب على شكل vn بلس 1 كتساوي n موان p مضروبه في r زائد v دو p. هادي راكم كتعرفوها. p هنا عندي هو صفر، دونك n فوا r في v دو صفر، وبالتالي عندنا w اذا w صفر. دونك كيخصني نحسب w صفر اولا، و w صفر كتساوي لي ln ديال v زيرو، وانا في زيرو دونك ديجا نكالكوليه كيساوي واحد الا بقيت عاقل. دونك في زيرو حسبناه، محسبناش، ها هو كيساوي واحد. دونك ln د واحد كتساوي صفر، دونك في دبل في زيرو كتساوي صفر. دونك الار هنا لقيناها هي ناقص، ها هي اللي قلنا ار ناقص واحد على 8 ناقص ln 8. دونك ان ناقص ln 8 زائد صفر، دونك دبل في ان بلس 1 كتساوي، عفوا ندير دبل في ان كاش دبل في بلس 1. نبقيو هادشي باش اللي بغا البي دي اف راه غادي يلقاه اسفل الفيديو. دونك هي ناقص ان ln ديال 8. دونك وبالتالي من هنا يمكن لي نحسب الليميت ديال دبليو ان، هو الليميت ديال ناقص ان ln 8. ln 8 عدد، نعوض الان بزائد ما لا نهاية نضربو كيعطيني زائد ما، زائد ما مضروب في اي عدد زائد ما مضروب في الناقص تولي ناقص ما لا نهاية. دونك هذا هو ln ليميت ديال دبليو ان. دونك بعد واحد الفاصل وندوزو للسؤال وشوا ما بين تمرين 3 ما بين تمرين 4. دونك الا كنتي ملي اختاروا ليكزرسيس 3 فعليه 4 بوين كيتحسب لنا من ليكسبونونسيال. دونك كيفاش غادي نحسب ليكسبونونسيال؟ عندي h دو x دا اكزرسيس 4. h دو x كتساوي لنا شنو؟ x دو x ناقص دو x زائد واحد. دونك السؤال الاولي بلا ما نطولو، ليميت موان لانفيني ديال h دو x و ليميت لانفيني بليس لانفيني ديال بليس دو x بليس موان لانفيني د h دو x هو ليميت موان لانفيني ديال x دو x ناقص دو x ناقص واحد. هادي الى هادي القاعدة هادي غتمشي للصفر، وهادي عندي في القاعدة صفر، بحكم ان هادي مشات للصفر وهادي للصفر، وهادي كتبقى لنا ناقص واحد، او عفوا عندي زائد واحد. تقولو كار ليميت موان لانفيني ديال اكس دو اكس كيساوي صفر، اي ليميت ديال موان لانفيني دو اكس كيساوي صفر. علاش؟ حنا قلنا دو موان لانفيني كتساوي صفر، وهادي راه ايزيويل، ها هي بالقاعدة كاع في القاعدة عندنا اكس اس ان كتساوي صفر. دونك العدد اللي بقى لنا هو واحد. دونك واش عطاني شي انتربريتاسيون ولا عطاني شي حاجة؟ ما عطاني والو. دونك ليميت موان لانفيني ديال اش دو اكس هي ليميت موان لانفيني ديال اكس دو اكس موان دو اكس زائد واحد. دونك كيفاش كنخدم دابا؟ بليس لانفيني دخلنا، دونك هادي بليس لانفيني وهادي بليس لانفيني في بليس لانفيني،
يعني هنا وهنا هاد بليس لانفيني هادي في الموا تجيني موال لانفيني بليس لانفيني موال لانفيني بليس لانفيني موال لانفيني فورم انديتيرميني. دونك كيخصني نشوف شي حاجة وما كاينش احسن من انني نعمل بالاكس. الا عملت بالاكس غتبقى لي زائد ما لا نهاية زائد ما لا نعمل بالاو دو اكس. دونك ليميت زائد ما لا نهاية ديال او دو اكس تبقى لي هنا اكس، غير نهز او دو اكس تبقى لي هنا اكس، وغي نهز هنا او دو اكس تبقى لي ناقص واحد، وغي نهز هنايا او دو اكس مكايناش غنقسم عليها. دونك او دو اكس غير وحدة عند زائد ما هي كتساوي زائد ما هي. دونك هاد العدد كله كيمشي للصفر. علاش؟ لأن واحد على بليس لانفيني صفر. هنا يمشي لزائد ما لا نهاية، زائد ما هي ناقص واحد كيمشي العدد كله لزائد ما هي، نضرب في زائد ما هي غتساوي لنا الريزولتا بليس لانفيني. دونك بليس لانفيني غادي يقولك موراها كالكولي مونطخي كو اش دو اكس كتساوي لنا اكس اكسبونونسيال اكس. دونك سؤال دي نمونطخيو اش بريم دو اكس كتساوي لنا شنو قالك اكس اكسبونونسيال دو اكس. حنا مشغلناش دابا نديرو بعدا الاشتقاق. دونك باش نشتقها هادي نطبق عليها اف فوا جي اللي قلنا سابقا، اي اكس بريم او دو اكس زائد اكس المرة الثانية او دو اكس هي اللي بريم ناقص او دو اكس بريم ناقص واحد بريم اللي هي صفر. دونك اكس بريم هي واحد مضروبة في او دو اكس بقات او دو اكس زائد اكس مضروبة في او دو اكس بريم. او دو اكس بريم كقاعدة كتبقى هي نفسها. دونك غادي تجي او دو اكس ناقص عاود او دو اكس بريم هي نفسها. دونك غادي نقاوم بالتشطيب على عددين مقابلين بالإشارة، غتبقى لي اش دو اكس كتساوي لنا او دو اكس اش دو اكس بريم. دونك سكي فو ديمونطري. دونك نجي ونشوف السؤال اللي موراه دريسي طابلو دو فارياسيون دو اش. دونك غتجي تقولو مهما يكون اكس، هذا راه الدومين ديفينيسيون ديالها هو ار، وراهم قالوها لأن الاكسبونسيال معرف ار، وهنا الاكسبونسيال مع البولينوم حتى هو معرف ار. دونك كلها معرفة في ار. كتقولو مهما يكون شكون سؤال دريسي طابلو هو سي. تقولو مهما يكون اكس ابارتيان ار on a toujours e de x strictement positif. دو أو هذا يعني أن h' de x prend le signe de x. هذا و x ما معناه أن x يساوي صفر. ما عندنا ما نحلو فيه، راه محلول من عند الله. كنديرو هادي كتساوي صفر دونك x يساوي صفر. دونك بويسكو أنه يساوي صفر فغنضرب الطابلو ب x و h' de x وندير h de x. دونك غادي نبدا من ناقص ما لا نهاية الدومين ديفينيسيون. شنو كانت عندي؟ قلنا الحل هو صفر. قبل العدد قبل الحل عكس إشارة أ اللي هي سالبة، وموراها إشارة أ اللي هي موجبة. دونك دي كرواسونت بقى نحسب غير جي دو إكس جي دو زيرو، جي دو زيرو أو اش دو زيرو. اش دو زيرو هي زيرو، هنا زيرو نضرب في او دو زيرو شحال زيرو. او دو زيرو هي واحد ناقص واحد ناقص واحد عفوا زائد واحد. هنا كنعوضو غير في الدالة، نشوفكم أنا في الدالة قاع ما تدخلش. صفر نضرب في او دو صفر صفر ناقص او دو صفر هو واحد ناقص ناقص واحد وزائد واحد هو واحد. دونك حنايا جي ديال زيرو راه عطاتنا صفر اللي حتى هي. دونك مكاينش المشكل. دونك ليميت موال لانفيني شنو لقيتها هي هي واحد. نهبط من الواحد حتى للصفر مزيان، وعاود ليميت زائد مية لقيتها هي زائد مية، نطلع من هذيك حتى لزائد مية لقيتها زائد مية. دونك
الطابلو ديالي صحيح لان لي ليميت كينطبقوا مع المنحنى. دونك رانا ندوزو اون ديدويغ لو سين دو اش دو اكس. دونك كيفاش نديدوي لو سين دو اش دو اكس؟ كذلك هنا ما تفكني غير لي فالور ابسولي وهو زيرو. نقول في المجال كامل عندي صفر، فالور مينيمال و ابسولي لا بغيت نزيد مطلقه لان بوحده sur R 0 est une valeur minimale لأن جاية لتحت absolue اي جي دي اكس. كيفاش كتكون مع الفالور مينيمال ديالها؟ كتكون كبر منها طبعا. شكون اللي عطاتها ليا؟ صفر، اللي هي صفر. والمقارنة على هادشي كنقول ومنين مقارنة من الصفر فإن جي دو اكس جي دو اكس هادي أكبر من أو يساوي هاد الصفر، وبالتالي هذا هو لو سين ديالها موجبة في المجال R كامل. ممكن ندوزو للسؤال الأخير وهو لا ريزوليسيون دو ليكواسيون. جوج résoudre l'équation شكون هي e de جوج إكس ناقص 3 e de إكس زائد جوج. إذا أنا باش نحلها كيخصني نزيد لا غير تساوي صفر. دونك من هنا كنقول بأن هادي نحاول نكتبها على شكل e de إكس مربع تولي هكا ناقص 3 e de إكس زائد جوج. دونك إلا درنا e de إكس كيساوي تي اش كنقولو on pose t égale e de x. l'équation مالها l'équation devient t مربع ناقص 3 t زائد جوج. دونك égal à 0. دونك بويسكو انها ولات كتساوي هكا دونك بان لي ا و بي و سي. دونك هانتوما لاحظوا بان عندي ال ا و ال بي و سي. شكون هي ال ا؟ هي اللي كتكون لاصقه مع تي مربع، ب هي ناقص 3 لاصقه مع اكس، و سي هي اللي كتكون باقيه هنايا هي جوج. دونك منين توفروا لي بثلاثة نحسب دلتا. دلتا هو ب مربع ناقص 4 اس سي، ب مربع ناقص 3 مربع ناقص 4 أ لواحد في سي لجوج. دونك هي 9 ناقص واحد اللي هي واحد اللي هي كبر من الصفر. دونك كبر من الصفر ليكواسيون admet deux solutions à savoir T1 ou T2. شكون هي T1 moins B moins جذر racine delta sur 2A. الأخرى هي moins B plus racine delta sur 2A. دونك شكون هي moins B؟ هي ناقص 3 ناقص جذر واحد على جوج في واحد. دونك ناقص 3 هي 4 ناقص واحد هي جوج على جوج واحد. appartient à R لأنه هذه معرفة في R. قالك في R. دونك كنفتشو هذوك الحلول اللي غتعطيهم لي كيخصهم يكونوا appartient à R. دونك عندي ناقص 3 زائد جذر واحد على جوج أ هي 4 على جوج هي جوج تا هي appartient à R. غادي نقول بأن قلنا شكون اللي حطينا كتساوي اون بوز تي ايكال او دي اكس، ان او دي اكس ان غتساوي تي ان اللي هي شكون هي ان، او دو اكس جوج ايكال تي جوج اللي هي او دو جوج اللي هي جوج. دونك هذا يكافئ انني باش نحيد الاكس خصني ندخل عليهم الالين.
دونك غندخل ln e de x1 غتساوي لنا ln 1 وندخل ln e de x2 تساوي لنا ln جوج. دونك هذا يكافئ أن x1 تساوي لنا صفر بحكم أن هذه كتساوي صفر، و x2 كتساوي لنا ln يعني ln جوج. دونك هادو هما الحلول s كتساوي لنا صفر ln دو جوج. دونك نجيو دونك دابا غادي نحلو خمسة على بويسونس جوج إكس ناقص تلاتة في خمسة إكس زائد جوج. دونك تا حنا هنا كنقولو أون بوز مثلا واحد العدد تي كيساوي لنا خمسة إكس. دونك ليكواسيون devient t au carré moins تلاتة x تلاتة fois t plus 2 égale 0. حنا لقينا لهادي إلا عقلتي في السؤال اللي قبل، عفوا السؤال اللي قبل لقينا بأن هادي عندها تقبل أن الحل الأول t كيساوي لقينا كيساوي فين هو لقينا الحل كيساوي لقينا كيساوي واحد والحل الثاني كيساوي جوج. دونك واحد والحل الثاني كيساوي جوج. دونك حنا قلنا أن تي هي خمسة أس إكس، يعني خمسة أس إكس كتساوي واحد و خمسة أس إكس كتساوي جوج. إيوا دابا نخدمو على هذا. دونك هنايا الحل الوحيد اللي يمكننا نحصلو على إكس هو نحاولو نكتبو هادي بدلالة خمسة. دونك خمسة إكس تساوي واحد. شكون هي؟ واحد هي خمسة أس صفر. قلنا أي عدد أس صفر كيساوي واحد. دونك علاش درنا أس خمسة باش نبينو هاد الخمسة هادي. دونك إلا كانت خمسة أس إكس كتساوي خمسة أس صفر فهذا يعني أن إكس تساوي صفر. هاد الإكس كيساوي صفر. وهنايا عندي خمسة إكس تساوي جوج، ما عنديش كيفاش ندير نهبط هاد الإكس. دونك شنو غادي ندير إلا في الحالة ديال إلا دخلت الإلين خمسة أس إكس كيساوي إلين جوج. دونك هذا بالعلاقة اللي قلنا ديال سميتو بالعلاقة ديال خمسة أس إكس هنا اللي هنايا كتنزل هنا. دونك غادي تجينا إكس إلين ديالاش ديال خمسة كتساوي لنا إلين ديالاش ديال جوج. وبالتالي هنا خصنا نكتبوها إكس إلين خمسة كتساوي لنا إلين دو جوج. دونك هذا يكافئ أن إكس كتساوي صفر، وهاد إكس هادي غتمشي هاد الإلين خمسة بالمقلوب تجينا إلين دو جوج على إلين خمسة. وبالتالي الحلول للمعادلة هما نيت صفر إلين جوج إلين دو جوج على إلين خمسة. دونك إلا كان شي روطار سمحولنا، وهذا راجع إلى أن التعب أننا غير بالليل باش كنخدمو لكم هاد الفيديو، ما كيبقالناش الوقت إلا نخدمو بالليل. كنشكركم على المتابعة. وعندي واحد الملاحظة، هو أن هذا الامتحان هذا فاش صدروه لنا على أساس شي أصدقاء صدروه لنا على أساس أنه امتحان حطاتو الدولة، ولكن غير بيت كندير لي الريشيرش ديالي لقيت بأنه تابع لواحد السيت سميتو أكاديمية، وهاد الأكاديمية ما كنعرفش واش الدولة اللي عطاتهولهم، وأنا اللي كنعرف بأنه هو سيت تابع للباكالوريا التجريبية، وهي واحد الشركة بريفي اللي كتدير تجربة البكالوريا التجريبية. وبالتالي رغم أن يكون الدولة أو ما يكونش الدولة راه ماشي نيشان مع المنهجية ولا مع الإطار المرجعي اللي عطاوكم. دونك خدمتو أحسن من بلاش، يعني مزيان اللي خدمو راه هكا تقريبا غيكون الامتحان إن شاء الله. وإلا كان شي تغيير غيكون تغيير طفيف، ولكن هنا كنشوفو بأن التمرين راه تقريبا قاصح، إكزامان قاصح، واللي خدمو تبارك الله عليه راه كيف ما كان يبغي يكون ليكزيما راه غادي يجاوب. دونك كنقول لكم شكرا،
وإلى اللقاء إن شاء الله مع فيديو واحد آخر، إما شي تجريبي وإما شي شرح ديال شي حاجة. إلى اللقاء.